Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه الصلاة والله الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفجر لما أغلق والقدر لما سبق نازل العقل العقيم والهادي إلى سلامك المستقيم وعلى حق خبير ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أطلق والقدر لما سبق نازل العقل العقيم والهادي إلى سلامك المستقيم وعلى آله حق خبير ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقدر لما سبق نازل العقل العقيم والهادي إلى سلامك المستقيم وعلى آله حق خبره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سواء والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. جزا الله عنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وشافعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم. ما وهلو جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا
ووالدينا ومولانا الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وارضى النبي آمين. ورضي الله عن شيخ التيجاني ومن لنا إليه وسيل كاسف الأمم ومن تعلق بالأسيار الخاتبة سب علينا إلهي أفر الإزم وكل من طلبوا شريعا دعوتنا وخيرهم من ذوي الإيمان كلهم فبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم كذا أصولي وأحبابي أصولهم وأممهم رب تهميما بذي الحكم من لنا محسن ومن نسي الله يا ربنا ربنا يا واسع الرحم ومن نوادي من الأشكار جملتها فاخبر لنا بهم يا فارج الهمم فاخبر لنا بهم يا فارج الهمم فاخبر لنا بهم يا فارج الهمم الله يا رسول الله يا أفضل الورى فهنا نفديهم شديد تراكم فهنا نفديهم ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبح المكارم صدقت على ما قلت في خوض ديننا خريبا كما في البدء يا خير الراهم إلهي فجعل أهلنا أهل غربتي وأهل اتباع سنة في تراهم نهد عليها بنواجد مثلما بي قال في الإشاء نظرة هاشم نعوذ بالله من شر كفار ومن شر النصارى ومن شر سلاطين ومن وزير وجن سمجيق فمن وعين وحين وسياتين وظالم ومنافق وزي قسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قصوا تاريخهم يا الله يا خي يا من خال أدوني إني دعوتك زا خوف فخذ بيدي يا جائل الهار بين الكاف والنون يا جائل الهار بين الكاف والنون يا جائل الهار بين الكاف والنون يا أولا يا آخرا يا زائرا نور بصائر عبدك المتزلل لا يبتنين الله جل جلاله ببلية الإخراج الأنزل كوني فلا بد من شكوى إلى الله قربتي فما لي خير الله جابر كزلتي وخرقي يا باب الخير يا رب لم يفت لذاك شرفنا نحو بابك وجهتي فأنت كريم فالكريم من انتجى إلى بابه يا من على كل نعمتي فأنت كريم فالكريم من انتجى إلى بابه يا من على كل نعمتي فأنت خليم يا صبور لمن جبى فأنا عبد جبت بادي زلتي فلما بدا لي أنه ليس مهرب سوى بابك الهم مدة يديتي إليك بدف وافتقار وساقة لتغفر لي يا رب من كل زلتي فبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لسدتي فأنت إلهي يا مجيب لمن دعا دعوتك يا ستار فاستر محبتي فيا ربنا اشرح إليك خواتر بجاه نبي للبرية رحمتي فيا قيوم يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية والشافع فينا في اللخاء وكرنا سوى الطب الموصوح برحب ورحبة بآدم إدريس وهود ويونس ولوط ونوح ثم حاول الهلة وداود يعقوب سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جنة موسى وآرون وأيوب ويسع وذلكفل يحيى ثم عيسى وسلتي كذا زكريا شعيب وصالح تهنا رد دارين من كل وهلة ومن آل البيت المصطفى جموس منا بأصحاب كسوس داد المحبة يحمار البدر يا إلهي وسيدي وبملأ الأغلى سكف كل أمتي إلهي يا مولاي وبالأرض والسماء وما خوات فتصفنا كل الحلة لك الخلق يا مولاي والأمر كله لا تكلم الأمر لخيرك زهرتي ما الآل والأسقاب ما ذر زارح وما خلد دائن يا إلهي لشدتي بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى سراجك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jadi fulen ci tewlu bi fatali len gën abonné ba ci cloche de notification bi ngir da bañ len rëccu ci suñu programme.